اهلا البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير يا ربي. كيف ما كتعرفوا قلت لكم ان شاء الله باذن الله نبقى ناخذ من التعاليق ديالكم. واحد التعليق لقيته متكرر ولكن ما بغيتش نجاوب عليه دغيا. كيف ما كتعرفوا باللي انا دابا ما بين الفيديو اللي حطيته وهذا الفيديو واحد المدة، انا حاولت في هذه المدة هذه ما نجاوبكم على داك ال commentaire حتى نجرب شي حاجة اللي تكون فيها الفائدة باش عاد نحط الفيديو ديالها. وحاولت نقلب لكم على هذاك التعليق، لقيت شي تعاليق بزاف البنات كيكتبوا لي واش كتعرفي شي زيت طبيعي، بغينا زيت طبيعي يكون زوين. انا حاولت نقلب، لقيت بزاف ديال ال youtubeurs وبزاف ديال الناس كيهضروا على واحد الزيت، زيت طبيعي، زيت الحشيش، معروف بزاف ولكن قليل في السوق. قلبت عليه ولقيته وجدته، وفي الوقيته اللي انا كنجربو جاو client ات ولقاو عندي وخداوه. ومنهم واحد السيدة سميتها الماز شانيل، غزاله، واحد ال cliente فنه، جات عندي شافته وخداته حتى هي. صراحة هاد الزيت هذا مطلوب وما كاينش، قليل فين كطيحي في ال original ديالو، حقاش العادي كاين ولكن ال original قليله. وبصراحة لقيت ال youtubeurs باش حاطينه واخدينه بواحد الثمن اللي هو بايظ، اللي هو واحد الثمن طالع. انا خديته بواحد الثمن هابط، وانتم عارفيني في الفيديوهات ديالي انا كنحط لكم الثمن باش كنلقى داك الحاجة اللي بغاها راه يتواصل معايا نجيبو ليه، ونجيبو ليه بالثمن باش كناخذو انا، راه ما عنديش المشكل نجيبو ونخليه عندي في المحل وتجيو خذوه. كيف ما انا كندير، راه شحال من خطره كنلقى شي حاجة اللي هي مطلوبه وما كايناش في السوق كناخذها وكنخليها عندي، وكيجيو البنات كيبغيوها كنقول لهم انا بشحال خديتها، يعني راه انا ما زايدة فيها حتى شي حاجة. كيف ما كتعرفوا البنات هاد الزيت الطبيعي كلشي ولا باغي يمشي للاصل، كلشي باغي يرجع فاش كانوا والدينا اللي مقابلين شعرنا، فاش ما كايناش اللي باش كانت ما مقابله شعرها، ما كان شعرها زوين، ما كان شعرها طويل، ما كان شعرها كيطيح. حنايا دابا نتوما عارفين مع البروتين ومع كنبغيو حتى حنا نبانو، نبغيو نصاغبو، نبغيو نقادو، نبغيو الصبايغ، كنتشهاو les mèches، ها les reflets، ها البروتين، ها سميتو. ولكن راه بعض المرة كنقدروا نديروا شي حاجة. اللي لقيت بزاف ديال التعاليق بغاو زيت طبيعي، حاولت نقلب لقيت زيت ديال الحشيش اللي هو مطلوب في السوق ومعروف في السوق، وحاولت نقلب عليه ولقيته وخديته وجربته. صراحة تجربتي معاه زويونه، النتيجة ديالو كتبان لك من 10 ايام، من 10 ايام كيبان لك الشعر ديالك، كيبان لك النتيجة من 10 ايام. وهاد الزيت راه ما كاينش اللي ما تعرفوش، وبزاف ديال ال youtubeurs كيهضروا عليه، وال original ديالو كيكون فيه الحديدة فحال هكا، كتلقايه بالحديد من هنا ومن هنا، والزيت ديالو راه زوين. هذا هو زيت الحشيش. هاد الزيت راه دابا حاليا ما كاينش، قليل قليل فاش كطيحي في ال original كيف ما كنقول لكم البنات، والثمن ديالو راه مناسب. الطريقة باش كتخدميه، اول حاجة كتشدي شعرك، الا كان عندك مغسول كيكون احسن، اي زيت بغينا نديروه كان شعر مغسول تيكون احسن. كتشدي الشعر، كتشدي الزيت وكديريه في الفروه ديال الشعر ديالك كاملة، كتحاولي انك تماصي شعرك مزيان مزيان مزيان، وتقدري تباتي به. ومن الاحسن انك ما تغسليش من بعد 5 ايام، بقاي ديري ليه الزيت يوميا ولا نهار ونهار لا، وتخليه مده 5 ايام عاد غسلي شعرك، والنتيجة كتبان لك في 10 ايام، كيبان لك النتيجة ديال شعرك في 10 ايام. كيف ما كتعرفوا ان هذا الزيت هذا راه تيقوي الشعر وتيطولو، وتي الفروه الشعر اللي كيكون فيها القشرة كتحاول كيحيد القشرة، والطريقة والزيت ديالو راه زوين، راه صراحة بزاف البنات اللي شكروه، وهذاك الشكر ديالهم راه كان في المحل ديالو. اول حاجة راه ما تيخليش الشعر يطيح، تيقوي الشعر. وانا كيف ما كنقول لكم راه ما كنديرش الاشهار، انا الحاجة اللي جربتها ولقيت عليه الناس كيسولوني عليها كنحاول ناخذها ليا ونجربها فيا ونوريكم تجربتي معاها والثمن ديالها، يعني باش ما تقولبوش في شي بلاصة اخرى ولا تاخذوا شي حاجة اللي بواحد الثمن طالع. انا كنحاول انني انا نجيبها لكم كيف ما انا خديتها، يعني كيف ما كتكون الثمن ديالها الاصيلي، حقاش لقيت بزاف اللي دايرين ليه مثلا ب 150 ولا ب 200 ولا، انا هاد الزيت هذا كيدير ب 50، كيدير ب 50 درهم البنات، هذا راه غير ب 50 درهم. واللي بغاتو كيف ما قلت لكم البنات، اللي بغاتو تخلي لي commentaire ولا تدخل عندي الواتساب، نخلي النمرة ديالي ديال الواتساب، تدخل عندي وتقولها ليا ونجيبو ليها ونخليه في المحل الوقت اللي بغاتو دوز ليه. بالنسبة للبنات كيف ما قلت لكم، هذا الزيت هذا راه طبيعي. صراحة انا ريحته غزاله، عجباتني. عرفتي فيه واحد الريحة اللي ما كتخليش شي ريحه خايبة في الشعر ولا شي حاجه، وراه زعما كي راه مزيان. كيف ما اللي لقاتو وخافتو واش يكون ال original ولا العادي، غتقلبيه غتلقايه من هنا حديد، ومن الغلاقه ديالو حديد، وغتلقاي هاد العلامة هادي، هاد السيري. الا لقيتي هاد السيري هذا البيض، صافي عرفية راه ال original، غير خوديه راه هو هذا. وحتى في الزيت ديالو راه ما تتكونش خفيفه، كتكون ثقيلة بحال الشكل ديال الخرواع ولا. ها انتم كيف ما كتشوفوا راه الزيت ديالو ثقيله. ها شوفوا البنات، انا نحاول نكب لكم شتا، يعني الزيت ديالو ثقيلة ثقيله، ما نضيعوش. حتى باش كتلقيه في يديك راه كتحسي بواحد la brillance في سميتو، كتحسي به ثقيل، وحتى ريحته والله الا زويونه، راه ماشي شي ريحه خايبه. وراه نديري لكم كيفاش الطريقة اللي بغيتي، راه تلقاي فيه واحد الورقة لداخل، هذه هي الورقة انا نوريها لكم، غتقراو كيفاش الطريقة وكلشي. ها هي الطريقة وكلشي، كتلقاو فيه كلشي. يعني هذه هي ال original. العادية راه ما تلقاي فيها لا هاد الورقة وما كتلقايش هاد الحديدة هنا، كتلقاي فيه زيت الحشيش بحال هكا كتبن فيها حتى هي بالخضر، وكتلقاي هذه ما فيهاش، كاينه هاد القرعة بوحدها. حاولوا البنات ما تقولبوش، خذوه راه كيدير ب50 درهم، 50 باش كيدير 50 درهم في اي بلاصة وكتقدري تلقايه. انا راه كيف ما قلت لكم لقيته في فيديوهات ديال البنات واخدينو، هما اللي واخدينو غالي، يعني ماشي هما كاتبين الثمن ديالو باللي هما كيبيعوه ولا شي حاجه، ولكن هما واخدينو بواحد الثمن طالع، وراه الثمن ديالو غير ب 50 درهم. اللي بغاة يتواصل معايا، نخلي لكم نمرتي، واللي بغاة يتواصل معايا ونجيبو ليه. كيف ما كتشوفوا هاد الورقة هادي غتوريكم كيفاش تخدموه في الشعر ديالكم، كيفاش اي حاجه، اي سؤال عندكم غتلقاوه في هاد الورقة هادي. كنتمنى يعجبكم هاد الفيديو البنات، وكنتمنى اللي دخلت تشوف هاد الفيديو تحاول t'abonner عندي وتخلي شي commentaire زويون. وراه بزاف ديال البنات كيدخلوا الفيديوهات ديالي وكيشوفوا فيديوهات ديالي وتيعجبوهم، ولكن ما تيت abonner اش عندي. كنلقى الفيديو طالع عندي في المشاهدة ولكن ما كيت abonner اوش معايا، يعني ما تشتركوش في القناة ديالي. بالنسبة للبنات بغيت نقول لكم بلي كاينين عروض زويونين عندنا في الصالون، في soin cheveux، soin طبيعي بزيوت طبيعيه، وعندنا عندنا soin visage، اي حاجة عندنا واحد الثمن اللي هو هابط حاليا. بالنسبة l'épilation complète، البروتين عندنا بزاف د الهدايا كاينين، ديال les plaques، كاينين ديال الشامبوان و masque و sérum، كاينين ديال البنيات الصغار حتى هما كياخذوا les plaques. هادو غير الهدايا، والاثمنه راه هابطين. بالنسبة لل soin cheveux يكون بالزيوت الطبيعية دايرين ليه 79 درهم، و soin visage 79 درهم، soin protéine حاليا ب 600 درهم وفيه ال plaque cadeau ولا شامبوان و masque و sérum، والبنيات صغار 400 درهم وفيه ال plaque cadeau حتى هو ولا شامبوان و masque و sérum. كتختاري انت ال cadeau ديالك. كاينين بزاف ديال الهدايا، كاينين بزاف ديال les promotions. البنات ما تفرطوش واجيو جربونا ومرحبا، وما يكونش عندكم شي تخوف، ان شاء الله ما غاديش يخيب الظن ديالكم فينا. واللي عندها شي تعليق البنات تخليه ليا، وما تنساونيش بالاشتراك في القناة ديالي، ومرحبا بكم البنات.